لماذا لم يعملوا بهذا الخير؟ بل أنا أبالغ معك لإيقاع شعورك. لماذا لم يخطئوا مرة؟ لماذا لم يخطئ عابد منهم، عالم منهم، صالح منهم فيحتفل بهذا الخير؟ لماذا؟ هل يدخل في عقل؟ هذا الخير ما يعمل به أحد أبدا، وهم بالملايين، وهم أعلم منا وأصلح منا وأقرب إلى الله زلفى. أنت تعرف قول رسولنا عليه السلام فيما أظن: لا تسبوا أصحابي، لا تسبوا أصحابي، فوالذي نفس محمد بيده لو أنفق أحدكم مثل جبل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. شايف قديش الفرق بيننا وبينهم؟ والذي نفس محمد بيده لو أن أحدكم أنفق من الذهب مثل جبل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه، لأنهم جاهدوا في سبيل الله ومع رسول الله صلى الله عليه وسلم وتلقوا العلم منه ربا طريا بدون هذه الوسائط الكثيرة التي بيننا وبينه عليه الصلاة والسلام، كما أشار صلى الله عليه وسلم إلى مثل هذا المعنى في الحديث الصحيح: من أحب أن يقرأ القرآن ربا طريا فليقرأه على قراءة ابن أم عبد، وهو عبد الله بن مسعود. ربا طريا يعني طازج جديد. هؤلاء السلف الصالح وعلى رأسهم الصحابة الكرام لا يمكننا أن نتصور أبدا أنهم جهلوا خيرا يقربنا إلى الله زلفى وعرفناه نحن. وإذا قلنا عرفوا كما عرفنا لا نستطيع أن نتصور أبدا أنهم أهملوا العمل بهذا الخير. لعل يوضح لك هذه النقطة التي أنا أدندن حولها إن شاء الله. واضح؟ جزاك الله خير. في شيء آخر، هناك أحاديث كثيرة وآيات تبين أن الإسلام كمل، وأظن هذه أيضا حقيقة أنت يعني متنبه لها ومؤمن بها، ولا فرق بين عالم وطالب علم وعامي في معرفة هذه الحقيقة، وهي أن الإسلام كمل، وأنه ليس كدين اليهود والنصارى في كل يوم في تغيير وتبديل. وأذكرك بمثل قوله تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الآن يأتي سؤال: هذا المولد النبوي هذه طريقة أخرى لإقناع الناس بأن هذا المولد ليس خيرا. الطريقة الأولى سبق بيانها، أنه لو كان خيرا لعرفه السلف الصالح وهم أعلم منا وأعبد منا، ولو كان خيرا عرفوه. هناك أحاديث كثيرة وآيات تبين أن الإسلام كمل، وأظن هذه أيضا حقيقة أنت يعني متنبه لها ومؤمن بها، ولا فرق بين عالم وطالب علم وعامي في معرفة هذه الحقيقة، وهي أن الإسلام كمل، وأنه ليس كدين اليهود والنصارى في كل يوم في تغيير وتبديل. وأذكرك بمثل قوله تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الآن يأتي سؤال: هذا المولد النبوي هذه طريقة أخرى لإقناع الناس بأن هذا المولد ليس خيرا. الطريقة الأولى سبق بيانها، أنه لو كان خيرا لعرفه السلف الصالح وهم أعلم منا وأعبد منا، ولو كان خيرا عرفوه لعملوا به وما هجروه وما تركوه. الطريق الثاني الآن: هذا المولد إذا كان خيرا فهو من الإسلام، فنقول: هل نحن جميعا من منكرين لهذا المولد
ومقرين له. هل نحن متفقون كالاتفاق السابق أن هذا المولد ما كان في زمن الرسول؟ نحن اتفقنا على هذه الحقيقة كويس. هل نحن متفقون الآن على أن هذا المولد إن كان خيرا فهو من الإسلام، وإن لم يكن خيرا فليس من الإسلام؟ هذا أسلوب ثاني لعلك أيضا يسهل عليك أن تفهمه عني. إن كان هذا المولد خيرا فهو من الإسلام، وإن لم يكن خيرا فليس من الإسلام في شيء. والأذن اليوم أنزلت هذه الآية في القرآن: اليوم أكملت لكم دينكم، وليس هناك احتفال بالمولد النبوي، فهل يكون دينا؟ فيما ترى أرجو أن تكونوا معي صريحا، ولا تظني أنا من المشايخ الذين يسكتون الطلاب بل عامة الناس. اسكت أنت ما تعلم، أنت ما تعرف. لا، خذ حريتك تماما كأنما تتكلم مع إنسان مثلك ودونك سنا وعلما. خذ راحتك تماما، إذا ما اقتنعت قل لي ما اقتنعت. فالآن هذا طريق ثاني: إن كان هذا المولد من الخير فهو من الإسلام، وإذا لم يكن من الخير فهو ليس من الإسلام. وإذا اتفقنا أن هذا الخير لم يكن يوم أنزلت هذه الآية فبديهي جدا أنه ليس من الإسلام في شيء. واضح هذا؟ يؤكد هذا الذي يقوله بأثر عن إمام مالك إمام دار الهجرة إمام المدينة. لابد تعرف عنه شيء. الإمام مالك الذي هو الإمام الثاني من الأئمة الأربعة. فالإمام الأول أبو حنيفة النعمان بن ثابت رحمه الله، الإمام الثاني مالك بن أنس الذي كان إمام أهل المدينة، والإمام الرابع محمد بن إدريس الشافعي رحمه الله جميعا، والإمام الرابع أحمد بن حنبل. هذا الإمام مالك بن أنس اسمع ما يقول. قال: من ابتدع في الإسلام بدعة واحدة فقط، مش بدع كثيرة، من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم خان الرجال. هذا شيء خطير جدا. من ابتدع في الإسلام بدعة يراها يظنها حسنة فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم خان الرسالة. إيش الدليل يا إمام؟ قال: اقرأوا قول الله تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. شوية مية. يقول الملك يسوي حفلة المولد وعلى حد. احفظ سؤالك هذا. من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم خان الرسالة. اقرأوا قول الله تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. تمام كلامه الذي يكتب بماء الذهب. قال: فما لم يكن يومئذ دينا لا يكون اليوم دينا. فما لم يكن يومئذ دينا لا يكون اليوم دينا. متى هو يقول هذا الكلام؟ في القرن الثاني من الهجرة، في القرن اللي هو من القرون الثلاثة المشهود لها بالخيرية. فما بالك في القرن الرابع عشر الخامس عشر؟ فما لم يكن يومئذ دينا لا يكون اليوم دينا. هذا كلام يكتب بماء الذهب. بس نحن غافلون مع الأسف، غافلون عن كتاب الله وعن حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن أقوال الأئمة الذين نزعم نحن أننا نقتدي بهم. وهيهات وهيهات، بيننا وبينهم في القدوة بعد المشرقين. هذا إمام دار الهجرة يقول بلسان عربي مبين: فما لم يكن يومئذ دينا لا يكون اليوم دينا. اليوم
الاحتفال بالمولد النبوي الشريف دين، لولا ذلك ما قامت هذه الخصومة بين علماء يتمسكون بالسنة وعلماء يدافعون عن البدعة. لو لم يكن هذا من الدين ما صارت هذه الخصومة أبدا. كيف يكون هذا من الدين ولم يكن في عهد الرسول ولا في عهد الصحابة ولا في عهد التابعين ولا في عهد أتباع التابعين؟ الإمام مالك هو من أتباع التابعين، وهو من الذين يشملهم خير القرون، قرني ثم الذين يلونهم، لا ثم الذين يلونهم. الذين يلون الصحابة هم التابعون، والذين يلون التابعين هم أتباع التابعين. ومنهم الإمام مالك يقول ما لم يكن يوم نزلت هذه الآية اليوم أكملت لكم دينكم، ما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. ومن نهاية كلامه ولا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. ولا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. لماذا صلح أولها؟ بالإحداث في الدين والتقرب إلى الله بأشياء ما تقرب بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو القائل لا تنسى ما تركت شيئا يقربكم إلى الله إذا أمرتكم به. لماذا لم يأمرنا رسول الله بأن نحتفل بمولده؟ هنا سؤال وهناك جواب سيعجبك إن شاء الله، وسترى خلاف ما تسمع. هناك احتفال بالمولد النبوي مشروع، ضد هذا الاحتفال الذي هو ليس بالمشروع، لأنه هذا الاحتفال لم يكن في عهد الرسول، لكن هناك احتفال كان موجودا في عهد الرسول، مع فرق شاسع، ضوء شاسع بين الاحتفالين. أول ذلك أن الاحتفال مشروع عبادة متفق عليها بين المسلمين جميعا. وثاني شيء أن هذا الاحتفال يتكرر في كل أسبوع مرة، واحتفالهم في السنة مرة. هذه فارقتان بين الاحتفال المشروع حيث هو عبادة بالاتفاق، ستعلمون ما هي هذه العبادة قريبا. وثانيا تتكرر هذه العبادة ويتكرر هذا الاحتفال في كل أسبوع مرة وليس في كل عام مرة. هذا لا أقوله فلسفة كلام ما أنزل الله به من سلطان، وإنما أروي لكم حديثا ومن أصح الكتب بعد كتاب الله وبعد صحيح البخاري، ألا وهو كتاب صحيح الإمام مسلم. ولعلك تعلم شيئا عن صحيح البخاري وصحيح مسلم، وأنهما يرويان الأحاديث الصحيحة الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم. يروي الإمام مسلم في صحيحه هذا بإسناده عن رجل من كبار الصحابة وهو أبو قتادة الأنصاري. قال هذا الرجل الصحابي الجليل: جاء رجل وهو يسمع إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ما تقول في صوم يوم الاثنين؟ قال: انظر الجواب، ما قال له مستحب مشروع كلام هيك موجز مختصر، لكنه أجابه بجواب تضمن الجواب الذي هو يسأل عنه وزيادة، الجواب والعلة أو الحكمة. فقال: جواب على سؤال ما تقول في صوم الاثنين؟ قال: ذاك يوم ولدت فيه وأنزل القرآن علي فيه. إيش معنى هذا الكلام؟ كأنه يقول: كيف تسألني عن صوم هذا اليوم والله قد خلقني فيه وأنزل الوحي علي فيه، أي ينبغي أن تصوموا يوم الاثنين شكرا لله عز وجل على أن خلقني فيه وخلقني من جديد حين أنزل علي الوحي فيه، فينبغي أن تصوم يوم الاثنين. وهذا على وزان صوم اليهود يوم عاشوراء.
ولعلكم تعلمون جميعا أن صوم عاشوراء قبل نزول فرض شهر رمضان كان هو المفروض على المسلمين. فرض الله على المسلمين صوم يوم عاشوراء قبل أن ينزل فرض صوم رمضان.